Exercice numéro 3 قالنا donner les différents types d'isomérie. Les différents types d'isomérie عندنا كما كنا شفنا كاع في الاول في الكونستيتيوشن وفي الكونفيغوراسيون. في الكونستيتيوشن والكونفيغوراسيون كاش غادي يجيوني اصبروا نفكركم بهذاك ها هما هنا عندنا شوفوا في الكونستيتيوشن عندنا ستركتور والبلان وجيومتري يعني يكون في لاشين في بوزيسيون دو فونكسيون في لا ناتور دو فونكسيون في لانساتوراسيون. وفي الايزوميري نتاع الكونفيغوراسيون عندنا يكون ستيريو ايزومير سباسيال و اوبتيك يعني يكون عندي ديا ستيريو ايزوميري اللي فيها لي زيبيمير وفيها لي زانومير ولا يكون عندنا انونسيومير تاع المرايه اللي فيها شيغال و اشيغال. دياستيو ايزوميري هذه غادي نجبروا فيها لي زيبيميري اللي يختلفوا غير في واحد تاع الاو اش يدور للجهه الاخرى بصح كي دير لهم الميغوار ما غاديش يوليو ما يجيوش في الميغوار وما يجيوش في التركيبه كيف ولي زانومير اللي فيهم الفا وبيتا هادو هما اللي كاينين. دوك نوليو واش قالنا درك عاود indiquer si chacune des paires suivantes sont de sucre formé d'une paire d'anomères يكونوا انومير يكونوا ديبيمير يكونوا دياستيريو ايزومير. هذه دياستيريو ايزومير فيها زوج فيها الابيمير وفيها لانومير وعندنا دينونسيومير ولا ان بير دالدوز سيتوز يا يكونوا هكا يا يكون كل واحد بوحده الدوز بوحدو سيتوز بوحدو. نجيو نشوفوا هنا عندنا دي جليسيرالديهيد وديدروكسيا سيتون. تشوفوا هذا هنايا عندي هذاك الديهيد وهذاك سيتون ما دايرينش كيف يعني نقلبوهم ولا نبدلوا لهم غير رابطه ولا ما غاديش يجيوني متعاكسين وما غاديش يجيوني كيف يعني هذا واش هو هذا بير نتاع الاوز باش يتمثل لي واحد الدوز وواحد سيتوز. عاود قالنا اللي موراه عندنا دي جلوكوز اي دي مانوز. دي جلوكوز و دي مانوز شفتوهم في الديابو كنعطيهم لنا. درك شوفوا معايا هنايا الاو اش نتاعهم راهم واحد ادغوات وواحد اغوش شغل جايين متعاكسين بصح ماشي كاع كومبلي راه متعاكس شغل ماشي كاع هذا راه عكسه هو هذا لا راهم متعاكسين غير هنا وهنا غادي نقولوا عليهم دي زيبيمير ولي زيبيمير هما لي ديا ستيريو ايزومير. عندنا تاني دي جلوكوز اي دي فركتوز كي نشوفوا نجبروا واحد الدوز وواحد سيتوز يعني هذا سيتان بير دالدوز سيتوز. عاود موراها عندي الفا دي جلوكوز وعندي بيتا دي جلوكوز. هنا فاش راه يتبدل لي غير في الاو اش خطره تكون ادغوات وخطره تكون اغوش يعني سيتان نانومير يعني واش هو دياستيريو ايزومير. عاود من بعد عطانا دي ريبوز اي دي ريبولوز. ها هما درك واحد عندنا الدوز وواحد عندنا سيتوز يعني هذا سيتان بير الدوز سيتوز. دوك نتوما كي ديروا الصيغه نتاعهم ديروها تاع لينيير ولا سيكليك غير كيف غادي يبان لكم واش يكونوا كيف ولا لا. من بعد شا غادي يجي عندي غادي يجي عندي دي جلوكوز عاود راح هذا سريقل ما بغاش تريقل في الاول. عندي درك دي جلوكوز ودي غالاكتوز انا راني عاكسه بين التركيبه تاع الجلوكوز والغالاكتوز. درك راني دايرت لكم السهم باش يمشيو منا ومنا تلاحظوا معايا باللي يختلفوا غير في تاع الاو اش هذيك عندها اش وحده منا والاخرى عندها زوج تسمى هادو دي زيبيمير يعني دياستيريو ايزومير. وعندنا المانوز والغالاكتوز حاول هما دي زيبيمير راه عطيهم لنا في هذاك الديابو. درك هادو هما اللي عطاهم لنا نديرو حنايا التشكيلات نتاعنا
هكا كي نديرو التشكيله نتاعنا صاي نعرفو كي نديرو حنايا الاخر تمثلوها غادي تعرفوا. كيما هادو وين راهم عندنا هنايا في الديابو. نستناو نعمل لكم ديابو. هذا انونسيومير. شوفوا عندي الميغوار غادي الانونسيومير فاش تعرفوه في الدي وفي الال. كي يعطيك دي وال تقول انونسيومير، كي يعطيك صح هذه الدي والال تقول انونسيومير. ها هما هنايا لي زيبيمير، ها هما عندي الدي غلوكوز والدي مانوز والدي عاود هذا غلاكتوز نورمالمون غلوز مانيش عارفه وراه كاتبها هذيك ماشي انا. عاود الغلاكتوز وعندنا ليدوز. دوك كيما المانوز والغلوكوز عطاهم لنا اللي ما رسمتهم لكمش في التالي بيسك راح دايرهم هنايا. وعاود عندي هادو دي كاع ماشيين كيف هاد الثمانيه غادي شغل حفظوهم باش تعرفوهم واش دي زيبيمير ولا لا. العكس الانومير نتاعي فاش غادي يكون اف الفا وبيتا، يعني تحفظوا انومير الفا وبيتا وهو نفسه دياستيريو ايزومير. والإبيمير غادي يكون عندي مختلف بين هادو 8 غادي تحفظوهم، وغادي يكون حتى هو دياستيريو ايزومير. الانونسيومير غادي يكون عندي يا دي يا ال، كيما هنايا غليسيرالديهيد دي والاخر ال غليسيرالديهيد نقولوا هنا عليهم انونسيومير. دوك بقات لنا كيستيون؟ نو ما بقاتناش كيستيون. يا توتالور انا نمشي درك نولي نزيد نحل ليكزو نيميرو 4 بيسك هادو ضليت معاهم النهار بيسك البروف ما كانش داير لكم لو سوليوشن تاعهم. شغل وليت قريت من الاول ما كاش داير سوليوشن تاعهم، دبرت عليها وحليت وحدي وشفت واش جوست ولا فو باش ما نعطيكمش حاجه فو. دروك نمشي نشوف ليكزارسيس نيميرو 4 وكي ندير له سوليوشن راني نبعث لكم. هيا في الامان وربي يوفقكم ان شاء الله.